في هذا الوقت. تخيل شي نهار تكون غادي في الزنقة وتبان لك شي دريه سخفانه وديها للسبيطار ويخرج الطبيب يقول لك مبروك عليك، راك مراتك حامل. انت هي تقول لي انا راه ماشي با، وهي تنوض تغوت وتجمع عليك الناس وتقول لك انت هو با. يجيو البوليس ويديوك ويشدوك عام ديال الحبس ويخرجوك موراها براءه حيت انت هي عاقر. وتضربك الفيقه الصباح وتفرح حيت هادشي كله غير حلم، ولكن تبقى مبرزط حيت انت عندك خمسة الاولاد مع واحد المراة وتقول لك ما انا عاقر وهادو ماشي ولادي. وشوية تهز راسك في الساعة وتلقى راسك تعطلتي، تخرج كتجري وتلقى الطاكسيات، الطوبيسات، الترامواي، inDrive، كلشي داير اضراب. ضربه بجريه الخدمه، توصل عرقان خانز مصمم وتلقاهم سادين حيت داك النهار هو الحد. ترجع للدار وانت طالع عليك الدم ويبان لك واحد البراد تحت منك، تهزو تحكو يخرج لك واحد الجن يقول لك شبيك لبيك، طلب اللي تمنيتي نحققو لك. وتقول لي انا بغيت نولي نحله باش نحرق الميريكان، ويردك نحله وتم غادي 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 غادي، وغير توصل للحدود ديال الميريكان يخرج لك واحد الجيش ديال النحل ويقول لك الا كنتي بصح نحله تعصر لينا وخرجنا النحل، وتبقى تعصر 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 وتفيقك امك وتقول لك حويلي يا وليدي، 30 عام لا خدمة لا ردمه ومن فوق خاري في حوايجك.